السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة أفكار المجاهد. إذا كنت أول مرة كتشاهد الفيديو ديالي كنتمنى الضغط على زر الاشتراك وتفعل الجرس باش يوصلك الجديد، خلي شي تعليق اللي يدعمنا ويشجعنا بحال دايما. الفيديو اليوم غيكون الجزء السابع ديال هاد البارطمة هادي من بعد ما كنت نزلت 6 الأجزاء في القناة ديالي. اليوم وصلنا للإصلاح ديال الباتيو، باش غادي نصلحو الباتيو وغادي نرجعوه كوزينة. غادي نصلحوه من الاول، غادي نبنيو له بوطاجي دايره ال وغادي نزلجوه. تعرفونا كيفاش خدمنا هاد الباتيو هذا. خليكم مع الفيديو. يعني راسك براسك وثق في راسك، قطع اي حاجه قدامك باش تحقق احلامك. حتى انا كنت في حالك وخلقت في حالك، كنت ما كنعرف نعمل والو، بديت من الزيرو. عمري ما فشلت وعمري ما جلست مع شي واحد فاشل، حيت انا تايق في راسي. وحتى انت حيت عارفك تايق في راسك، اشترك في القناه وفعل الجرس واعمل لايك وخلي الراي ديالك في التعليق، حيت الراي ديالك كيهمني. مرحبا بكم من جديد. بالنسبه للباتيو هذا، في الاول كان غير مصبوغ كيف ما كتشوفوا، بيكرنا الحيط ديالو. فتحنا واحد الباب في البيت كتخرج ديالو، وعندنا باب اخر من الجهه ديال الكولوار ديال الدخله ديال البارطمه. يعني هاد الباتيو ولا عنده جوج دخلات. يعني ملي ما قلتي كتخرج الباتيو، قلتي في البيت تخرج الباتيو ولا في الكولوار، درنا دوتا طوال كيف ما شفتو في الفيديوز اللي قبل هذا. الباب بلاصه ديال الباب الكبير اللي فتحنا كان تما غير السرجم، وسعنا فتحنا تما باب. اول حاجه عملناها في هاد الباتيو هو كفراج ديال البوطاجي كيف ما كتشوف معايا. بالنسبه لهاد الكوزينه هادي غادي تكون غير بالزليج، غادي نزلجوها من الفوق، يعني ما نديروهاش الرخام. لذلك عملت بلاصه ديال مصبانه طلعه واحد شويه، واحد 5 سنتيم على حساب البوطاجي العبادي والعادي باش كتدخل المصبانه. لحقاش المصبانه خصها تخلي لها واحد 87 سنتيم الارض ولا 88. المهم عملت 5 سنتيم طالعه، يعني هاد الجانب الزجاج واحد الدرجه طالعه على البوطاجي. والبوطاجي كيمشي العبادي وستاندرد 90 سنتيم من الارض. كنعملو الكفراج ديالنا على 80، كنعمرو ديك 5 سنتيم ولا 4 سنتيم ديال القرابه، كتبقى ديك 5 سنتيم كنعدلوها فورما ورخام اولا فورما وزليج باش كنكملو ديك 90 سنتيم نيشان. عملنا الحديد وبدينا كنعمرو القرابه. البلاصه ديال لابابو ديما كنخليها مفتوحه، كنديرو غير لازور، كنخليو لها العبار ديالها 40 سنتيم ولا 40 سنتيم. اذا كان عندنا لابابو فيه غير واحد البانيو واحد، يعني واحد جفنه وحده هواده، كنخليوها 40 سنتيم. واذا كان كتر كندوبلو على حسب. من بعد ما عمرنا القرابه ديالنا بحال هيدا، اللي قلنا القرابه البوطاجي خلينا بلاصه ديال الكوماد البوطه، تما غادي تكون كوماد البوطه كيف ما كتشوفوا. عملنا تما جوج برايز في الكوزينه، وريقلنا القرابه ديالنا مزيان، اللي قديناها مزيان. خلينا موطع لابابو كيف ما كتشوفوا، لابادوره طلع واحد 5 سنتيم. يعني الامور كامله هي هذيك. وبهاد الطريقه كتجي بوطاجي صحيحه، مكيوقع لها تسريب ديال الماء لا والو. واكثريه في هاد الموطع هذا، يعني اللي جا خارج من البارطمه، يعني في وسط الباتيو، يعني من الاحسن يكون عنده بوطاجي بحال هيدا مخدوم بالقرابه باش يجي صحيح، ويبقى يعني يصبر للتكرفيس ويصبر لكلشي. بعد ما سالينا البوطاجي ديالنا بدينا بالزليج كيف ما شفتو معايا. بالنسبه لهاد الباتيو غادي نخدمو بالزليج بيض، العبار ديالو 25 سنتيم ولا 40 سنتيم، الزليج ديال المغرب. غادي نخدموه كامل بيض الا البوطاجي والارضيه غادي نمشيو بواحد الزليج جرانيت، يعني فحال اللون ديال الجرانيت، اللون ديال موزيك نيشان. حتى السيده عزيزه عليها على موزيك ديال القديم، وغتعمل الزليج كيشبه له نيشان. من بعد ما يبس البوطاجي ديالنا حيدنا له الكفراج ديالو، كملنا الزليج ديال الدوره كامله. الزليج بيض كيف ما كتشوفوا معايا، الزليج رائع وكيعطي الضوء في اي بلاصه ركبتي الزليج بيض كيعطي الضوء وكيبين اتساع. بالنسبه للبلاصه هادي بالزليج بيض صراحه الله جات رائعه ومضويه كيف ما كتشوفوا معايا. بالنسبه للزليج اللون ديالو مفتوح
الزليج بصفة عامة، يعني الزجاج اللي الألوان ديالو مفتوحة كاملة كيتسع وكيظهر وكيعمل الضوء. بوطاجي كيف ما كتشوفو معايا منها رقيقة 4 سنتيم، كتجي صحيحة وكتجي رائعة. بالنسبة للجهة التحتانية ديال البوطاجي عملنا لها ديك البانوس كبارين جات بحال اللي مزلجة حتى هي، يعني ملي كيكون اللوح على الطروفة كتجي من تحت مكرفصة ومخسرة. الأحسن يكون بوطاجي يكون ديك البانو بحال هيدا ما كانش يعني يفرش الزليج، باش كيجي بوطاجي من تحت نقية كيما شفتو معايا. من الزليج ديال البوطاجي من الجهة الفوق من الفورمة ديالو عملنا الزليج، ركبنا لافابو. بالنسبة للزليج كرانيت تا هو اللون ديالو مفتوح، يعني ماشي لون مغلوق. زلجنا بوطاجي من الجهة الفوق كاملة، بنينا الحيوط جوج الحيوط ديال البوطاجي باش يزال عليهم الثقل ويصحو لنا البوطاجي. بنينا الدورة التحتانية عالية، حطنا 6 سنتيم باش ميبقاش الماء يدخل لداخل، يعني كتبقى من تحت بوطاجي كيبقى دائما نقي. زلجنا من تحت بوطاجي وبدينا الزريج ديال الأرضية، ركبنا الشيفون جديد كما شفتو معايا. بالنسبة للباطيو هذا كان فيه لاموزيك قديمة، حكيناه بالديسكو مزيان، مسحناه بالماء كما كتشوفو دائما كنرشو الماء باش الغبرة كتحيد، وبدينا بتلصيق الزريج د الأرض بهاد الطريقة وبهاد الشكل فوق لاموزيك. بالنسبة للناس اللي كيسقسيو على الزريج كيشبر مزيان فوق لاموزيك، انا خدمت بارطما كاملة وصورتها لكم عندي في القناة ديالي. اللي بغا يخدم شي زريج فوق لاموزيك يدخل يتفرج بطريقة يعني كيجي صحيح وما كاين حتى شي مشكل. من بعد ما سينا الزريج ديال الأرضية كامل بهاد الطريقة وبهاد الشكل، هنا في الدخلة ديال البيت عملنا طلع واحد 3 سنتيم باش ملي نركب الفوكادر مبقاش تما الدرجة عالية، يعني خلينا تما 6 سنتيم بلاصة ديال الكادر. وملي تركب فوكادر ديال الالومنيوم يعني ميكونش عندها واحد الدرجة عالية بزاف. الفوكادر كيركب في الجهة التحتانية، يعني كيجي مع ديك الدرجة كيجي هابط، ما كاينش الدرجة عالية، يعني باش متبقاش تخلف على الفوكادر ميكونش عندك واحد الدرجة يعني فوكادر يجي عالي من فوق الزليج كيف ما كنت شرحت في الفيديو اللي قبل هذا. بالنسبة للفوكادر دايما كنركبوه في الجهة التحتانية ما كيبقاش الدرجة، حتى تقريبا خدمنا نفس الطريقة باش الفوكادر يركب لتحت والزريج ديال الباطيو يبقى عالي عليه، يعني يبقى تقريبا مقد معاه ولا زايد الفوكادر شي سنتيم يعني ما يأثرش. من بعد ما ساينا الزليج ديالنا د الحيط و د الأرضية عملنا الماستيك بيض. بالنسبة للأرضية والحيط عملنا ماستيك بيض، ماستيك ممتاز، يعني اللي كنشريو دايما ب5 كيلو دايما كنصور لكم في فيديو، يعني ماشي السيمة بيضاء. دايما الانسان اللي كيشري الزريب يشري ماستيك، يعني بالنسبة لهذا الماستيك اللون بيض حتى هو راه كاين، كيجي ماستيك واعر الخدمة ديالو كتطلع احسن. البيوضية كيجي بيض على السيمة بيضاء، يعني كيجي احسن من السيمة بيضاء، حتى الخدمة ديالو كيجي واعر. من بعد ما ساينا الماستيك ديالنا وساينا الزليج، هذا هو الشكل النهائي ديال الباطيو اللي رجعناه كوزينة كيما كتشوفوا معايا. هذا هو الشكل النهائي من بعد ما فينا كلشي، من بعد ما ركبنا الزليج ديالنا الأرضية و الحيط عملنا الماستيك كيف ما كتشوفوا معايا. جات الكوزينة هنايا رائعة في هاد البلاصة هادي، يعني باتيو كيف ما شفتوا في الأول كان باتيو كيبان صغير وباتيو مضيق مكرفس كيف ما كتشوفوا. دابا تبدل وتسع مع هاد الزليج بيض اللي عملنا له صراحة الله جا رائع وضواه. بلاصة هاد لابادورة كيف ما كتشوفوا عملنا لها الماء ديالها وبريز ديال الضوء، عملنا حتى القادوس اللي غيهبط الماء. يعني الزليج جا رائع صراحة الله. هاد البلاصة عملنا على الشمال عملنا السخان وقادوس اللي خارج الفوق فوق الباب، قادوس كبير هذاك ديال لاهوت مخرج تما ديال لاهوت، وقادوس ديال الفلفله ديال الطوايط وديال الدوش كلشي خارج تما مشروك، شركناهم وخرجناهم تما كيف ما كتشوفوا معايا. الزليج جا رائع والباطيو صراحه جا رائع. باقي ان شاء الله يا ربي غير السقف ديالو غادي تخدم الالومنيوم، يعني غيتبدل السقف ديالو ديك البلاصه اللي مغطيه
غادي تزول كامله وغادي تخدم الالومنيوم ان شاء الله، يعطي واحد الديكور واعر حتى هو، وغادي يزيد يزين الباتيو. يعني بالنسبه للزليج ديال الارضيه ديال السكنه كامله، بالنسبه للكولوار عملنا يعني مقاد بالنسبه للتسياق ولا شي حاجه، ولا سيقوا يقدروا يخرجوا الماء الباتيو. كما كتشوفوا الباتيو رائع صراحه الله، جا واعر. تا هاد الزليج كرانيت ما بيشي، الزليج تا هو ضاوي وفيه الديكور، يعني الديكور ديالو مزيون. واحسن حاجه هي يكون الزليج اللون، يعني يكون لون مفتوح واللون كيعطي الضوء. من تحت اللورنيه حتى زلجناها كامله حتى للسقف، زلجنا الارضيه ديالها، يعني نقيناها كامله من تحت، يعني باش العمل البيبان كيبقى الامور كامله نقيه. زدت تما شي حاجه كتبقى نقيه، يعني الحشرات ما عندهم فين يكونوا. كنتمنى الفيديو ان شاء الله ربي يعجبكم، تستافدوا منه، تستافدوا من هاد الاجزاء اللي نزلت لكم كاملين، تكونوا استفدتوا منهم. تحياتي لكم على الدعم ديالكم والتشجيع ديالكم، لا اللي خطيكم علينا، احنا بلا بيكم ما ساوين والو. وبالدعم ديالكم والتشجيع ديالكم كنزيدو نتشجعوا، كنزيدو نعطيو، كنزيدو نخدموا، كنزيدو نكافحوا، كنزيدو نشرحوا لكم باش تستافدوا حتى نتوما. تحياتي لكم على الثقه ديالكم، على التشجيع ديالكم، لا اللي خطيكم علينا. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.